السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا تصوير لشركة هوندا، دراجة النارية هوندا والسيارات، فشركة عبد الله هاشم. اليوم معنا السي بي 1100 الهيرتج بايك، أو الدراجات النارية القديمة، بس مجددينها بشكل جديد. 1100 هذا من أجمل الدبابات. 1100 4 سلندر، تبريد هوائي، 4 ستروك، 4 أشواط. هذا المحرك حافظ على نفس الماكينة القديمة الأربع سلندر. كامات، حتى اللون ما شاء الله. الخط هذا سعره 47,000. 1100 88 حصان. هذه عداداته كلاسيكية، عدادات صراحة ما شاء الله، يعني محافظين على الشيء هذا. حتى المقاعد مريحة، وهي بي اس شكمانين من الخلف. معروفة هوندا بالدراجات النارية. برضه هذا 2020، وبعض الموديلات من 2021. هذا الجولد وينج يجي 6 سلندر المحرك. بعضه يجي اوتوماتيك وبعضه يجي غير عادي، 6 نمر. هذه المواصفات. هذا سعره، شوف هذا 125 حصان. هذه عداداته، يجي بشنط، ويجي معروف الجولد وينج يختلف أكثر من موديل وأكثر من شكل. وهذا عندنا برضو من 2020 و 2021 نفس المحركات. هذا باللون الأسود الجولد وينج. هذه خلفيته وشنطه، هذه شغالاته. هذا الكفر الخلفي، ناقل الحركة، عمود كردان. هذه عدادات يجي بس فيه. هذا سعر برضه، انه بعض المواصفات تختلف من موديل لموديل. هذا 2021 يكون ازود مع الشاملة الضريبة، بعضها يكون عليه خصومات. معانا سي بي ار 1000، سي بي ار 1000 فاير بليد 2020 2021. هذه وجهيته. هذا بي اس مساعدات عادية. في نوع منه يجي مساعدات غاز، حتى الفرامل تكون بريمبو. هذه لا، هذا العادي. سي بي ار شكمان معدل عليه. هذه شركة الشكمان بي اس. هذه كفراته، ناقل حركة جنزير، والجير عادي 6 نمر. هذا المحرك تبريد مائي، 4 ستروك أو 4 أشواط. طبلون شاشة. برضه هذا الأفريكا توين 2020 2021. هذه وجهيته. يجي 1000 سي سي 2 سلندر، برضو عليه بي اس. هذا المحرك حقه. هذه مواصفاته. هذا من الخلف. ميزة انه ينفع للبلد وينفع لخشب ورملة، خشب اي مكان. ويجي نوع منه غير عادي زي هذا. هذا كلتش مع غير عادي 6 نمر. هذا سعره، مواصفاته. اللي بيتأكد يثبت الشاشة يشوف. هذا الطبلون حقه، هذا بكلتش. هذا النوع الثاني يجي مع اكسسوارات وشنط من الخلف. برضو افريكا توين 2 سلندر، يجي ب56. هذا غير اوتوماتيك. هنا الفرامل راح تكون من هنا تغيير النمر، يجي هنا زايد هناك ناقص.
من الخلف نفس المواصفات. يجي غير تماتيك. شوف هذا برضه حق الجير، خليه تماتيك من لحاله أو يعشق. يعني هنا الآر تحطه على الإن، هنا خاص نمره زي كذا. تكون الفرامل الخلفية من هنا والفرامل الأمامية من هذه الجهة، مو زي الريسر وزي تختلف يعني. ABS كامل ما شاء الله. هذه بشنطه بأموره أفريكتون. وعندهم برضو هذا الوحش الكروز ما شاء الله تبارك الله. شوف كيف الصلاة على النبي. شوف الكفر هذا تقارن مع السوزوكي بوليفارد 2 سلندر في توين. هذه مواصفات سلندرين 75. هذا طبلونه حداداته. ما شاء الله. شوف الجنوط كيف، شوف الماكينة ما شاء الله تبارك الله. برضو هذا السكوتر هوندا ما شاء الله. هذه مواصفاته 700 سي سي. هذه عداداته. سكوتر هذا برضه هذا من الدبابات الكلاسيكية CB 450. العدادات حق زمان ما شاء الله. برضه هذا أفريكتون آخر لونه أسود عليه جنود ذهبي. هذا وجهيته ما شاء الله تبارك الله. وجهيته جميل باللون الأسود. الشنط هذا سعره برضه. هذه الصحراوية، الدراجات النارية الصحراوية تكون للصحراء. شوف ما فيها لمبات ولا شيء. هذا 250 R 250 سي سي سلندر واحد. هذا سعره 31,000. صحراوي 250 R. برضه هذا نفس النوعية نفس المقاس 33,000. وهذا 150 سي سي أصغر سلندر واحد. هذا سعر 21,000 شامل الضريبة. عندك الدراجات النارية الصغيرة هذه الهوندا. هذا طويل العمر 7,150 سي سي 160 آسف 160 سي سي. واحد سلندر تبريد هوائي. هذا حتى هذا 7. هذا نفسه بس تشغيل هاندل وسلف 5,000. الفرق أظن الموديل هذا 2021 وهذا 2020. هذا اللون الأبيض منه وهذا الأحمر. وهذا برضو عليه شنط لتوصيل الطلبات وشيء زي كذا يكون صغير. هذه كل الدراجات اليوم عندنا كانت تصوير في شركة هوندا. لا تنسوا اللايك والاشتراك وخلوكم معنا.